المشكل هو هاد الناس باغيين يحيدونا حنا من هنايا، حنا ما عندناش فين نمشيو، الوليدات ديالنا ما تيقراوش، وحنايا فين غنمشيو؟ باش غنديرو؟ باش غادي نعيشوا هاد الوليدات هادو؟ لقمة العيش ديالنا حنا كاينه من هنا من الفراشة، فين يمكننا حنا غنمشيو؟ حنا شحال من عام وحنا هنا، حنا كبرنا هنا وتزادينا هنا وكل شحال من عام وانتم في السوق؟ وحنا اخويا راه واحد 20 عام وحنا في السوق حنا هنا، يعني في الفراشة. في الفراشة، الفراشة هي لقطة العيش ديالنا حنا هنا، تنعيشوا منها وتنعيشوا منها وليداتنا ووالدينا واي حاجة، وناس اخرين تيعيشوا معنا. تيقولوا لينا غنعطيوكم بلاصة الفلان الفلانية، تنعطيوهم لاكارطات، ما تنلقاو حتى شي حاجة، ما تنستافدوا من حتى شي حاجة. هاد الهضرة شحال من واحد تيقولها لينا ما كاينه حتى شي حاجة منها. المشكل هو دابا تيجريو علينا، حنا عندنا وليدات، فهمتيني، عندنا وليدات، وليداتنا ما تيقراوش، حنا الخدمة حتى هي مجريين علينا منا، اش غنديروا؟ السوق راه الفراشة هي من لقمة العيش ديالنا، راه معيشين بها والدينا وخوتنا وكاع الناس عايشين من هاد الفراشة هادي. حنايا السلطات ما لاقينش معاهم مشكل، ها هي فين تيجيو تيقول لك تحرك من هنا، هادشي هو اللي تيضرنا حنا. ماشي جوج سيمانات اخويا، جوج اسابيع. جوج اسابيع. كما اخيرا تنوجهوها لملك البلاد محمد السادس، تنقولوا شحال الله يرحم ليه الوالدين فاطمة، فهمتيني، الله يجيب ليه الشفاء. السلام عليكم خويا، المشكل اللي عندنا هو الفراشة اخويا، حنا كنفرشوا هنا في القريعه، كنسترزقوا على الله، كنترزقوا الله على والدينا مراد وليداتنا وكارين والما والضو والكرا، جاو اخويا حيدونا، حنا راه ماشي ضد النظام اخويا، حنا كاع اللي مع النظام حنا معاه، ولكن باش تحيدونا بهاد الطريقة فين غنمشيو؟ اش غنوكلوا ولادنا؟ اش غنوكلوا والدينا اخويا؟ حنايا 20 عام وحنا في هاد الفراشة هادي اخويا، جاو جراو علينا اخويا، فين غنمشيو؟ حنا راه ماشي ضد النظام ولا ضد شي حاجة، حنا بغينا حقنا، حنا انا ما قريتش، ما عندي ديبلوم ما والو، فين غنمشي؟ انا نهار عقلت على راسي وانا في القريعه كنبيع ونشري، فين غنمشي اخويا؟ اش غنوكل والديا؟ اش غندير؟ كيف كتشوف كاع الناس كاع التجار كاع خايفين اخويا، خايفين تمشي لهم السلعة ديالهم، الناس كيتفرشوا كيترزقوا على الله كيجيو كيحيدوهم. حنا داكشي سلمي، وعاش الملك وعاش صاحب الجلاله محمد السادس، والله ينصر سيدنا.